السلام عليكم مع وصفات جمال. ان شاء الله هذا الفيديو يصيبكم كاع بخير. اليوم جبت لكم ايس كريم اقتصادي روعة في المذاق. نروح مباشرة لطريقة التحضير. باش نديروا هذا لاكريم لازم لنا ريتلة حليب، نديروا عليها ملعقة كبيرة ونصف مايزينا او نشا، نزيدوا معاها ملعقة صغيرة اكستريت فاني. نخلطوا هذه المقادير جيدا ونزيدوا معاها 5 ملاعق سكر حتى ل6 على حسب الذوق. نزيدوا له شيكولا كحله. هنايا ندير 6 قطع شيكولا كحله، وإلا حبيتي تكون الايس كريم تاعك فاني تقدري دير له شيكولا بيضة. اخرج دوك نزيدوا له كيس من الفلون، نصف كيس من الفلون فاني، ونخلطوا كلش فوق النار. الخليط يجينا ماشي ثقيل بزاف. نخلوه حتى يغلي ومن بعد نحوه فوق النار نخلوه يبرد شويه. هاوليك الخليط كيفاش يجيني جاري شويه. هنا في هذه المرحله نطفولو، كي يبرد شويه نزيدوا له 2 علب فلون كراميل ونخلطوه مليح معاها. ومن بعد نروحو نفرغوه لي كوبلي تاعنا هذوك الصغار تاع القهوه. هاوليك لي كوبلي استعملتهم هذوك الصغار، نعمروهم كامل ووجدت معاهم ورق الالومنيوم باش نغطيهم به. كي عمرناهم كامل بالايس كريم هذاك تاعنا، نغلقوهم بهذاك الالومنيوم، القطع هذوك المربعه اللي كنت وجدتهم، ومن بعد نثقبوهم من فوق شويه بالموس باش ندخلو فيهم هذيك العصا تاع الايس كريم هكذا. دوكا نكمل كامل هاد العلب اللي عندي ونديرهم في المجمد، نديرهم ليله كامله ومن بعد نكملوا باقي المراحل. هنايا بعد مرور ليله كامله راني دوك جبدت لي كوبلي تاعي، دوك نحلهم غير بالعقل. تخليهم هكا كي تخرجيهم في الفريجيدار تخليهم هكذاك دقيقه باش يذوبوا شويه باش يجوك ساهلين. هنا الايس كريم تاعي نديروه في هاد الشيكولا اللي كنت ذوبتها في باماري. هنايا سمحوا لي، هنا ما صورتش بلي درت شويه كاوكاو مرحي ومحمص درتو لداخل الشيكولا. دوكا هنايا نكملوا كاع يتيك الايس كريم تاعي. وحبيت نقول لكم حاجه، لازم كي ديروا الايس كريم لداخل هاد الشيكولا للامانه فقط ما لازمش يكون هذاك الايس كريم دايب. علاه؟ الا ما كاش هذاك الماء تاع الايس كريم يدخل لكم في الشيكولا ومن بعد الشيكولا تاعكم تتحجر وتولي ماشي مليحه، ما تقدروش تخدموا بها. انا صرات لي في المرحله الاخيره كي كنت ندير سي بور سا ما حبيتش ديروا نفس الخطا كيما انا عاودت من بعد ذوبت شيكولا واحد اخرى وكملت لا كونتيتي اللي بقات لي. هذا فقط للامانه. في نهاية الفيديو نتمنى ان شاء الله نكون وضحت مليح مراحل تاع صنع هذا الايس كريم. ان شاء الله تنجحوا فيه ويعجبكم. نتلاقاو ان شاء الله في وصفات اخرى، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.